إنها وصفة منزلية رائعة تبيض الأسنان وتخلصكم من اصفرارها. تصلح للكبار والصغار والرجال والنساء. إنها وصفة القهوة المطحونة الرائعة التي تبيض الأسنان الصفراء. نحتاج إلى القهوة المطحونة قليلا، يعني قهوة نيئة وليست مطبوخة، لها خصائص قوية لإزالة اصفرار الأسنان نهائيا، كما أنها تعالج مشاكل اللثة. القليل من القهوة المطحونة، مقدار ملعقة أو ملعقتين. ضعيها في صحن وضيفي إلى القهوة القليل من زيت الزيتون. زيت الزيتون يا حبذا لو كان تكون بكر. زيت الزيتون لها خصائص مضادة للأكسدة، تعالج مشاكل اللثة، تعالج مشاكل الأسنان، وتساعد في تبييض الأسنان إذا أخلطناها مع القهوة. كذلك نضيف القليل من الملح العادي. كل مكونات هذه الوصفة غنية بالفيتامينات التي تبيض الأسنان وتزيل الإصفرار منها. لا تكثري الملح، فقط ضيفي القليل. اخلطي كل المكونات جيدا حتى تحصلي على قوام معجون، يعني غسل الأسنان، قوام كريمي. ضيفي زيت الزيتون من حين إلى آخر لكي تصبح الكريمة سائلة، واستمري في الخلط. قومي بغسل أسنانك بهذه الوصفة مرة في اليوم. افركي بها الأسنان جيدا، وافركي كذلك اللثة، وقومي بالمضمضة بالماء الفاتر، ثم اغسلي أسنانك بمعجون الأسنان الخاص بك. لا تتقيدي بالماركة الموجودة عندي. قومي بغسل الأسنان جيدا ثم اشطفيهم بالماء عادي. استعملي هذه الوصفة مرة في اليوم، طبيعية وآمنة على الأسنان، وتعالج مشاكل اللثة، تزيل كذلك هذاك الجير، وتفتح لون الأسنان إذا داومتي عليها. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وإذا عجبكم اعملوا لي اشتراك للقناة، وكذلك فعلوا زر الجرس لكي يصلكم جديدي فور نزوله. شكرا بزاف وإلى اللقاء.